السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زلنا في موضوع البروتوكول I²C. في ذا الفيديو راح نتكلم عن كيفية ربط المتحكمات باستخدام البروتوكول I²C. يعني تخيل أنا عندي 2 مايكرو كنترولرز، كيف أقدر أخليهم يتخاطبون عن طريق البروتوكول I²C. يعني بكل بساطة راح نسوي سليف خاص بنا. اوكي، راح نسوي مايكرو كنترولر عبارة عن سليف. اوكي، راح نسوي له ادرس خاص، وبعدين راح نخليه يتخاطب مع الماستر، يعني يكون عندي متحكمين. اوكي، نحن لو نلاحظ في المايكرو سي ما عندنا لايبرري للسليف مود. اوكي، اللي عندنا ماستر. يعني لو نجي في الهيلب، نروح اللايبرري حق I²C. يعني عندي I²C لايبرري. لو تلاحظون هنا عندي يقول لي ان اللايبرري حق I²C خاصة بالماستر. اوكي، يعني يكون عندي ماستر واوصل فيه سليفات نفس اللي سويناه. اوكي، يعني يكون عندي مايكرو كنترولر هو الماستر، ويكون عندي أجهزة تابعة له زي الإيبروم والحساس وغيره. أوكي، ولكن ما عندي يعني مكتبة للسليف مود. أوكي، يعني نحن وش بنسوي؟ راح نتحكم على مستوى الريجستر، نسوي مايكرو كنترولر ونسوي العنوان الخاص به ونبرمجه حتى يكون عندنا مايكرو كنترولر تابع للماستر. أوكي، طبعا الكود بسيط إن شاء الله. هنا عندي في الدائرة عندي متحكم، هذا الماستر متحكم الأول اللي هو البيك 16F877A هو الماستر، وعندي اللي تحت هو السليف. اوكي، هذا المايكرو كنترولر اللي راح نبرمجه نخليه سليف تابع للماستر. اوكي، نفس المتحكمات. اوكي، بيك 16F877 من عندي بيك 16F877. عندي في السليف موصل للدات في البورت دي حق السليف. اوكي، موصل للدات في البورت دي. بكل بساطة بيكون عندي مشروع بسيط، راح اخلي الماستر يتحكم بالسليف. اوكي، لو تلاحظون عندي التوصيل بيكون كذا. هنا عندي السيريال كلوك، عندي السيريال كلوك حق الماستر مع السيريال كلوك حق السليف. اوكي، والسيريال داتا حق الماستر ايضا مع السيريال داتا حق السليف. اوكي، نفس التوصيل. بعدين هنا عندي البول اب ريزيستر او مترف. اول شيء نشوف الكود حق الماستر. اوكي، عندي اول شيء الماستر طبعا بسيط، الكود حقه بسيط جدا. عندي اول شيء هنا كونستنت، عندي ثابت حاط فيه الادرس. طبعا هذا الادرس اختياري انا اخترته. اوكي، بيكون للسليف ادرس طبعا، لان السليف قلنا عندي هنا السليف لابد ان نحط له ادرس. اوكي، عبارة عن بايت الادرس. اوكي، انا اخترت 60. اوكي، بالهكساديسمال 0x60. اوكي، يعني هذا بيكون عنوان السليف. لو نيجي هنا نحول هذه القيمة، طبعا هي بالهكساديسمال، يعني بيكون عندي هذا العنوان. اوكي، 7 بت العنوان. طبعا قلنا الاخير بيكون اذا كان 0 للكتابة
واذا كان واحد القراءة. اوكي قلنا هذا السليف ادرس. بعدين عندي اجي بالمين فانكشن، وش عندي؟ الدالة الرئيسية، عندي تعريف I²C وحطيت الكلوك 100 كيلو هرتز. بعدين هنا عندي الانفينيت لوب، عندي استدعي هذه الدالة اللي هي I²C send، استدعيها اكثر من مرة. اوكي نفس الدالة ولكن بغير القيمة. اوكي يعني برسل قيم، يعني مرة واحد واثنين وثلاثة واربعة. اوكي يعني قيم عشوائية. اوكي فيك ترسل اي شيء. انا راح اخلي اول شيء راح ارسل واحد للسليف، بعدين راح ارسل رقم اثنين، بعدين رقم ثلاثة وهكذا. اوكي هذه الدالة نجي نشوف فوق نشرحها. عندي الدالة تستقبل بيانات. اوكي يعني تستقبل قيمة واحدة اللي ارسلناه من المين فانكشن. من هنا في الانفينيت لوب عندي قلنا نستدعي هذه الدالة. اوكي ونرسل فيها قيمة. هذه القيمة راح تيجي هنا عندي في هذا المتحول. بعدين عندي ستارت بت بداية الارسال. بعدين عندي ارسل السليف ادرس بلس رايت، لاني راح اكتب السليف. اوكي يعني الادرس عندي هنا حطيته كونستنت. اوكي فما يحتاج اكتبها هنا. يعني بكل بساطة اول شيء راح احط الستارت بت، بعدين راح ارسل العنوان زائد الكتابة اللي قلنا اخر شيء بيكون صفر. بعدين عندي ارسل بيانات اللي السند هذا قلنا بتجي من المتحول هنا. اوكي بياخذها من هنا اللي ارسلناه من المين فانكشن، تيجي هنا بيرسلها. بعدين ستوب بت. اوكي الكود حق الماستر بسيط جدا. فعندي اول شيء بيرسل واحد قلنا، بعدين اثنين وهكذا الى 8. اوكي نشوف الكود حق السليف. هنا عندي هذا الكود حق السليف. في البداية عندي ايضا ثابت اللي هو عنوان السليف، نفس هذا السليف المتحكم. هذا الكود قلنا حق السليف. اوكي هنا انا حطيت ثابت اكتب العنوان حق السليف اللي هو قلنا بيكون 0x60. اوكي بالهكساديسيمال. بعدين عندي متحول راح اخزن فيه، راح اسوي فيه القيم اللي راح يعني نحن لو نلاحظ تحت كل ما نقرأ من البفر حق I²C، يعني كل ما تجيني بيانات من الماستر الى السليف، فاحيانا لابد اني اسوي كلير. اوكي يعني اني اقرأ محتوى مسجل، يعني بعد ما اخذ البيانات اسوي كلير. اوكي فلابد انه يكون عندي متحول عشان احط فيه القيم. اوكي يعني اسوي كلير للبفر، بنشرح تحت بالتفصيل. وبعدين عندي هنا unsigned short متحول عبارة عن بايت راح اخزن فيه القيمة المستقبل. اوكي يعني اقرأ اي قيمة اقراها من الماستر اللي يرسل لي احطها هنا. بعدين عندي فلاج بحط فيه، بخليه ست، بخليه بواحد اذا تم استقبال بيانات. اوكي واذا لم يتم استقبال اي بيانات بيكون بزيرو. اوكي طبعا في الكود حق السليف راح نعتمد على المقاطعات. اوكي لان عندنا السليف مايكرو كنترولر. اوكي والمايكرو كنترولر قلنا يمكن في وظائف ثانيه يقدر يسويها. اوكي فيعني عندي المايكرو كنترولر مو بزي مثلا الحساس او الابرم وكذا، فهمت علي؟ يعني في اشياء كثيره يقدر يسويها، فلا بد اني انا استخدم المقاطعات. اوكي عشان اضمن ان يكون في فاست ريسبونس. اوكي فنحن راح نعتمد على المقاطعات. اوكي نيجي هنا المين فانكشن. اول شيء نشوف الداله الرئيسيه، لان اول ما يشتغل مايكرو كنترولر قلنا بيجي في المين فانكشن. الداله الرئيسيه وش فيها؟ اول شيء فيها داله التعريف، نيجي نشوفها. عندي هنا في البدايه خليت البورت دي هنا عند الكومنت عفوا
هنا port D as output. اوكي، يعني خليت البورت دي، قلنا حق السليف البورت دي موصل فيه للدات. هنا موصل للدات في البورت دي. بعدين خليت البورت دي يساوي صفر. اوكي، يعني كل الدات تكون طافية في البداية. بعدين عندي طبعا هذا نجيبه من الداتا شيت. اوكي، عندي هذا الريجستر اللي راح احط فيه سليف ادرس. فانا عندي هذا الريجستر قلنا الخاص بالسليف ادرس. وش يساوي؟ يساوي الادرس الكونستنت اللي حطيناه فوق في التعريف هنا، اللي هو قلنا بيكون السليف ادرس. فانا كذا حطيت العنوان، يعني علمت المايكرو كنترولر السليف اللي عندي هنا، علمت ان الادرس حقه بيكون القيمه اللي حطيتها في الكونستنت اللي هي قلنا بالهكساديسيمال 0x60. اوكي، فنيجي لو نيجي في الداتا شيت نيجي نبحث عن هذا المسجل اللي قلنا بنحط فيه العنوان. كوبي، عندي هنا اللي هو هذا. اوكي، نفسه يقول لي هذا بيكون الادرس ريجستر. عندي في I²C هذا بيكون الادرس. اوكي، فانا هنا اسندت القيمه اللي هي 0x60 بالهكساديسيمال. اوكي، فكده بيكون السليف ادرس هذا عنوان. اوكي، بعدين عندي هنا في المسجل SS بيكون، وهذا البت حق المسجل. طبعا هذا المسجل بطول 8 بت. لو نيجي نشوفه هذا هو المسجل. نتأكد ان هنا عندي في I²C مود. اوكي، لو نيجي نشوف قلنا في هذا المسجل اللي هو بطول 8 بت، هنا عندي المسجل بطول 8 بت. هذا راح يسمح لي اني اسوي configuration للI²C مود. اوكي، راح اسوي له اعدادات. نيجي نحن عندي هنا في هذا المسجل قلنا بطول 8 بت، حطيت دوت هذا البت، هذا البت حطيته بزيرو. نيجي نشوف اللي قلنا هذا البت، نحط اسم المسجل SS بيكون دوت، بعدين هذا البت اللي هو البت السابع. هذا حق رايت كوليجن. اوكي، هنا عندي نحن في السليف مود. اوكي، فما علينا اللي في الماستر. اوكي، ننزل تحت نشوف اذا كان في السليف مود وحطيته زيرو وش يعني هذا الشيء؟ يقول لي ان سليف مود فانا اذا حطيت الزيرو في البدايه يعني كذا انا قلت ما في كوليجن. طبعا كوليجن اللي يعني في I²C نحن يكون عندنا في اجهزه كثيره تكون مربوطه. اوكي، احيانا يحصل عندي كوليجن اللي هو يعني يحصل تعارض في الباص. اوكي، يعني مثلا يكون الماستر يتخاطب مع جهاز معين فيحصل تداخل. اوكي، فانا اذا حطيت هذا الزيرو فكذا بيكون عندي نو كوليجن. اوكي، فهذا كده بيعلم المايكرو كنترول انه ما في نو كوليجن. اوكي، فانا احطه بزيرو، اخلي هذا البت يساوي بزيرو. اوكي، بعدين هنا عندي في نفس الريجستر لو لاحظ SS بيكون، ولكن البت هذا البت. اوكي، اللي هو SS POV يساوي صفر. لو نيجي هنا اذا كان زيرو نو اوفرفلو. اوكي، يعني ما عندي اوفرفلو. اوكي، ففي البدايه لابد اني احطه بصفر. اوكي،
فهذا يقول لي ان ما في اوفر فلو في البفر حق I²C. اوكي، فنحن قلنا لازم يكون عندنا بفر. اوكي، تكون في البيانات المستقبل. اوكي، فانا كده في البدايه احط نو اوفر فلو. اوكي، خليه بزيرو. طبعا البفر اللي بتكون فيه القيم اللي راح نستقبلها من الماستر. اوكي، او نرسلها. بعدين عندي ايضا في نفس الريجستر، الى الان في نفس الريجستر عندي هذا البت اللي هو SSPN. هذا راح يسوي enable لل SDA و SCL اللي قلنا خط البيانات وخط الكلوك. اوكي، حق ال I²C. لو نجي نشوف الداتا شيت، هذا البت الخامس SSPN اذا خليته بواحد enable the serial port and configures the SDA and SCL. اوكي، خليه بواحد في البداية. واذا خليته زيرو وش راح يسوي؟ راح يسوي disable. اوكي، راح يلغي. بعدين عندي ايضا في نفس المسجل عند البت CKP خليته بواحد. هذا راح يسوي ريليس للكلوك. انا عندي في اذا مثلا الماستر السليف عفوا يتخاطب مع الماستر، فنحن قلنا ان اذا يكون بينهم تخاطب احيانا لابد اني اسوي ستريتش للكلوك. اوكي، يعني زي ما تقول اخلي الاتصال متواصل بين الماستر والسليف. اوكي، لان اضمن ان البيانات اني اكون حصلت على البيانات. اوكي، ففي ميزه في بت اللي هو هذا CKP اذا خليته بواحد راح يسوي ريليس للكلوك. اوكي، فانا مثلا اذا خليته بزيرو، جيت هنا شفت عندي اذا حطيته بواحد بيسوي ريليس للكلوك. اوكي، يعني بيحرر السيريال كلوك. اوكي، اما اذا خليته بصفر بيسوي هولد. اوكي، اللي قلنا بيسوي كلوك ستريتش. يقول لك هنا use to ensure data setup. اوكي كده، فانا اذا خليته هولد كده اضمن اني خليته متصل. اوكي، واذا خليته واحد ريليس كلوك. انا في البدايه خليته واحد. اوكي، بعدين عندي في هذا المسجل ايضا في نفس المسجل عندي 4 بتات راح تتحكم بالمود. اوكي، انا عندي هذه البتات اللي SSPM من 3 الى 0. نيجي نشوف الداتا شيت. لو ننزل تحت عندي هنا يقول لي من ال SSPM 3 الى ال SSPM 0. اوكي، يعني عندي 4 بتات للتحكم في النمط ال I²C. اوكي، نحن هنا خلينا طبعا نبدأ من البت الثالث الى الصفر. اوكي، حطيت انا 0 1 1 0. فنيجي نشوف اذا حطيت 0 1 1 0 وش النمط اللي راح نختاره. عندنا 0 1 1 0 كده راح يسوي I²C سليف مود. اوكي، يعني كده راح يحط نمط السليف مود للمايكرو كنترولر، وراح يخلي ال7 بت ادرس. هذا اللي نحن نبيه. اوكي، طبعا قلنا نحن الادرس حق السليف راح يكون 7 بت، والبت الاخير اللي هو الثامن اذا كان 0 بيكون للرايت، اذا كان 1 للريد. اوكي، طبعا هنا اذا غيرنا البتات راح يغير النمط. اوكي، يعني مثلا هنا بيكون عندي 10 بت ادرس. اوكي، نحن راح نستخدم الاخير اللي هو I²C سليف مود و7 بت ادرس. بعدين هنا عندي راح افعل المقاطع حق السينكرونوس سيريال بورت انتربت انيبل. قلنا راح في السليف مود في الكود الخاص بالسليف راح اعتمد على المقاطعات. اوكي، فطبيعي بيكون عندي بت يفعل هذه الخاصيه. اوكي، فعندي في المسجل PIE1 عندي بت اللي هو SS PIE اللي هو Synchronous Serial Port Interrupt Enable. اخليه بواحد راح يفعل لي هذه الخاصيه. نيجي نشوفها، نبحث عن المسجل في الداتا شيت. اول شيء نروح للاندكس يكون اسهل.
هذا المسجل PIE1 ريجستر بطول 8 بت. طبعا معظم المسجلات بطول 8 بت. عندي هنا السينكرونوس سيريال بورت انتربت انيبل، اذا خليته بواحد راح يفعل لي المقاطعه، واذا خليته بزيرو راح يسوي ديسيبل المقاطعه. نحن خلينا بواحد، خلينا هذا البت بواحد، فكتبنا اسم المسجل اللي قلنا PIE1 دوت، كتبنا هذا البت خليته بواحد. بعدين عندي افعل جميع المقاطعات، هذا نخليها اخر شيء. عندي هذا البت راح يفعل لي البريفرال انتربت طبعا في الانتكون ريجستر. نجي نشوف الانتكون ريجستر. طبعا بما اننا راح نتعامل في المقاطعات فلا بد اني افعل جميع المقاطعات. فلو اجي في الانتكون ريجستر ايضا بطول 8 بت، فانا وش سويت؟ فعلت هذا البت، خليته بواحد. وش يسوي؟ enable all unmasked interrupts. اوكي. وبعد عندي طبعا قلنا هذا الانتكون دوت بي اي اي. اوكي، بي اي اي اي. اوكي، هذا البت اللي بعده، عفوا البت اللي بعده نفس المسجل، ولكن البت اللي بعد هذا البت، طبعا هذا البت اللي كنا نتكلم عنه. اوكي، اللي هو انتكون دوت بي اي اي اي، هذا بيفعل البريفرال انتربت. اوكي، وبعد هنا عندي نفس المسجل ايضا، ولكن البت جي اي اي، هذا راح يفعل الجلوبال انتربت. اوكي، راح يفعل لي جميع المقاطعات، اللي هو هنا البت السابع. فكذا خلصنا من التعريف. نيجي نشوف المين فانكشن. نرجع، خلصنا من ده التعريف. هنا عندي الانفينيت لوب داخل المين فانكشن. عندي الانفينيت لوب، حلقة لا نهائية. داخل الحلقة الغير منتهية هنا عندي الانفينيت لوب داخل المين فانكشن. داخل اول شيء عندي اف ستيتمنت. اوكي، ما راح اقدر ادخل هنا الا اذا صار عندي هذا المتحول بواحد، اللي هو قلنا بيكون بواحد اذا استقبلت بيانات، واذا ما استقبلت بيانات بيكون صفر. يعني نحن راح نفعله من المقاطعة، لانه قلنا بيتم استقبال بيانات، راح نعتمد على الانتربت. اوكي، فانا لازم اول شيء يكون هذا عندي بواحد عشان اقدر ادخل هنا واسوي البروسيس. اوكي، فنيجي نشوف المقاطعات. هنا عندي الانتربت سيرفيس روتين، هذا الانتربت هاندلر. اوكي، اول ما تيجي مقاطعه راح يقفز عندي هنا في الانتربت سيرفيس روتين. اوكي، عندي في البدايه وش اسوي؟ اول شيء اتاكد هل جت عندي المقاطعه حق السينكرونوس سيريال بورت انتربت، هذا الفلاج حقه. اوكي، يعني قلنا نفعل مقاطعه I²C. اوكي، فانا اجي في هذا المسجل اشوف هل جت المقاطعه ولا لا، لان اذا جت المقاطعه المايكرو كنترول راح يخلي هذا البت بواحد. فنيجي نحن نشوف هذا البت في الداتا شيت في مسجل PIR1. عندي PIR1 هذا المسجل بطول 8 بت. لو اجي تحت هنا عندي SSPIF اللي هو Synchronous Serial Port Interrupt Flag، اذا كان بواحد يعني ان تم استلام بيانات. اوكي، لان اذا تم استلام بيانات، اذا في بيانات في البفر بيجي بواحد، بيكون بواحد. صفر اذا كان بصفر يعني no SSP interrupt condition has occurred. اوكي، يعني ما في، يعني انه ما صار اصلا مقاطعة اذا كان صفر. فنحن قلنا اذا كان بواحد نجي ندخل اول شيء وش اسوي؟ اصفر العلم. اوكي، اصفر اخليه بزيرو، لازم اسوي ريست. بعدين
عندي هنا اف ستيتمنت، ما راح اقدر ادخل هنا الا اذا تحقق الشرط اللي هنا. يعني هذا بكل بساطة وش تسوي؟ اذا اللي تسبب المقاطعة هي البيانات، يعني ان في بيانات اوكي، فانا اتاكد هنا اوكي. فانا من خلال هذا البت اللي موجود في هذا المسجل نشوفه، اذا كان بواحد يعني ان عندي بيانات اوكي. فانا اجي اشوف هنا في الداتا شيت، طبعا مو هنا عندي، نتاكد انه في ال I²C مود اوكي، I²C مود، هذا ال SPI مود. هذا الستاتش ريجستر اوكي. هذا هو، نتاكد انه في ال I²C مود اوكي. فالبت الخامس عندي قلنا هذا المسجل، البت الخامس اللي هو دي، بعدين عندي هنا سلاش اي اوكي. نتاكد هنا هذا اسم الريجستر دوت دي، نكتبه بهذه الطريقه اوكي. هذا البت اللي هو نقصد به هنا اوكي. فانا اتاكد هنا. طبعا عندي الماستر مود ما نجي اوكي، نحن في السليف مود اوكي، لان المايكرو كنترول اللي قاعد ابرمجه هو السليف. فاذا كان عندي واحد يقول لي ايش؟ indicate that last byte receive اوكي. فهنا ايش يقول عندي؟ indicate that the last byte received or transmitted was data اوكي. يعني اخر بيانات استقبلناها هي، يعني اخر شيء تم استقباله هو البيانات اوكي. يعني انا عندي بيانات اوكي، فانا كده بتكون عندي البيانات جاهزه للقراءه اوكي. فاحطها في متحول اوكي، بيكون عندي متحول اقرا البيانات. ولكن لا قلنا لابد ان نفحص، اذا كان بواحد يعني ان عندي بيانات، اذا كان زيرو يعني اخر بايت استقبلناه تم استقباله or transmitted او تم ارساله was address اوكي. فيعني باختصار اذا كان واحد يعني ان عندي بيانات اوكي، اذا كان بزيرو يعني ان هذا ادرس اوكي. فاحنا نتاكد اذا كان واحد يعني كده تاكدنا ان عندي بيانات. اجي وش اسوي؟ لابد ان يكون عندي متحول عشان اقرا هذه البيانات. طبعا هذه البيانات قلنا بتكون في البفر، عفوا في البفر اوكي. هذا البفر عباره عن ريجستر، عباره عن ريجستر بايت اوكي، بطول 8 بت راح تكون فيه البيانات. فانا عندي هذا متحول يساوي القيمه الموجوده في البفر اوكي. كذا انا قرأت البيانات. قلنا بعد ما نقرأ البيانات لابد اني اسوي كلير، اني اقرأ محتوى المسجل اوكي. عندي هنا متحول اسمه التيمب اوكي. هذا المتحول قلت بحط فيه لما اسوي كلير يعني اقرأ ريجستر البفر، بتكون القيمة عندي هنا اوكي. فانا قلت اول ما اقرأ البيانات من البفر اسوي كلير باني اقرأ البفر اوكي. فنحن استقبلنا البيانات، بعدها نسوي كلير اوكي. بعدين في النهاية اخلي الفلاج بواحد. قلنا هذا الفلاج اذا تم استقبال البيانات وسوينا كلير خلاص اسوي set اوكي. فكذا اذا جاء عندي بواحد يعني استقبلت بيانات. طبعا في المقاطعة ما نقدر نسوي البروسيس اوكي، فانا لابد انه يكون عندي متحول. طبعا برنامج خدمة المقاطعات الانتربت سيرفيس روتين لابد انه يكون اقصر ما يكون اوكي. فما ما اقدر اجي اسوي يعني مثلا هنا البروسيس اوكي، فيكون عندي العمليات اسويها تحت اوكي. فيفضل انه يكون عندي بس هنا يكون عندي يعني مثلا متحولات. يعني مثلا اذا جت عندي المقاطعة خلي بواحد اوكي، بعدين اسوي العمليات تحت في المين فانكشن اوكي. بعدين قلنا عندي نخليه بواحد، بعدين اذا خلصت بيطلع منه. وايضا هنا يعني هنا احتياط اسوي كلير، لان احيانا يمكن يدخل تيجي عندي المقاطعة حق ال I²C اوكي.
بس ما يكون عندي بيانات، يمكن احتمال. اوكي، هو بيدخل هنا بس ما بيدخل هنا، يمكن لانه ما عندي بيانات، فانا بس احتاط احط كلير. اوكي، قلنا المتحول ده يساوي البفر. اوكي، يعني كده انا سويت كلير بفر. بعدين قلنا اذا هذا جاب واحد، يجي عندي في المين فانكشن بيلاقي قيمته بواحد، وش يسوي؟ عندي سويتش ستيتمنت. سويتش ستيتمنت وش راح تسوي؟ راح تفحص قيمة الريسيف. قلنا هذا المتحول اللي هو عبارة عن بايت ريسيفد، هذا راح يقرأ القيمة المستقبل. يعني الماستر إذا أرسل لي البيانات بتكون في البفر، أنا راح أقرأها. اوكي، أحطها هنا. هذا المتحول فيه البيانات المستلمة، فأنا أجي أفحصها هنا بالسويتش ستيتمنت. إذا كان قيمته واحد، يعني إذا كان رقم واحد، شغل لي اللد الأول. اوكي، شغل لي اللد الاول اللي هو في البورت دي. قلنا بورت دي يساوي، طبعا كتبناه بهذه الطريقه عشان للتوضيح. اوكي، فيطفي كل اللدات اللي 7 لدات، والثامن يشغلها. يعني من اليمين اول واحد، لو نجي هنا يعني كده راح يشغل لي اللد الاول في اليمين هنا. اوكي، راح يطفي كل هذه اللدات ال7، راح يشغل لي اللد الاول. اما وبعدها طبعا لا ننسى هنا نصفر الفلاج. اوكي، يعني كده خلاص اذا كانت قيمته واحد، اوكي، سوي لي هذا الامر. بعدها خلاص اصفر الفلاج. اوكي، بعدها بريك اخر شيء. اوكي، كده خلصنا العمليه الاولى. اوكي، اما في الحاله الثانيه، اذا كان القيمه المستقبل رقم 2، يسوي لي هذا الامر. وش يسوي؟ راح يطفي كل اللدات ويشغل لي اللد الثاني اللي هو هذا اللد. بعدين يصفر الفلاج ويسوي بريك، يطلع من السويتش ستيتمنت. اوكي، اما اذا كانت قيمه المستقبل رقم 3، يشغل لي اللد الثالث، وايضا نفس الشيء. اوكي، نفس الشيء. نحن قلنا بنرسل، لو تذكرون في الكود حق الماستر، قلنا بنرسل من 1 إلى 8. اوكي، لو تلاحظون هنا انا قاعد اسوي تيست من 1 إلى 8 اخر شيء. هذا هو الكود بكل بساطة. نيجي نشوف، نشغل المشروع. قلنا بالتسلسل راح نرسل 1 2 3 4. اوكي، طبعا لو تلاحظون عندي مرة فاست. اوكي، فنجي فنرجع للكود حق الماستر، لانه قلنا الماستر هو اللي بيرسل البيانات، وايضا هو اللي بيتحكم بالزمن. اوكي، فنحن نسوي امر الديلي، الانتظار من الماستر. يعني عندي اسوي ديلي، نحط 300 ملي سكند. اوكي، مع كل ارسال عندي امر انتظار. وكذا يكون عندي أبطأ.
فهذه عندي طريقة كيف اقدر اربط متحكمين من خلال البروتوكول I²C.